السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شخباركم؟ اليوم دا اشرح لكم على الثريات ال LED، دا اشيلهن وراح اشرح لكم عليهن فد نبذة، لان امرار تطلع بيها المحولة مالتها عاطلة، وشون كيف تبدلها انت. ترى تبديلها مو فشي صعب، بسيط، فخليك وياي. شوف هنا عندك، هاي هي النشرة ال LED ال profile، هي نشرتين تجي، هاي وحدة وهاي وحدة. هاي باعلها، انت عندك كل طوبتين ونشرة يجنب محولة وحدة. هاي محولتها تجي هنا داخل، عندك هذني هم طوبتين، هاي طوبتين وهم LED، هاي اللي عندك تواير نشوفهن، فهم حاسبين حساب عندك طوبتين و LED محولة، هذا الربط مالهن. فانت ما تتعبك هي، انت تفتحها من هناني، تفتحها من هنا محولة على حسب الاصول، تقدر تبدلها وتجيب لك وحدة وتجي، ومو فشي صعب. هم لازقينها بلزق، هذا شوفه هنا لزاقي، شوفه لزقت، ومو فشي صعب. وهاي احنا هالشادينها قدامكم، شفتوها؟ وطولنا رأيكم، واحنا برسم الخدمة. هذا اخوي هنا صادق وانا خادم، شنو تريدون كتبوا لي واني برسم الخدمة.